البنات، اليوم ان شاء الله غادي نوريكم كيفاش غادي تخدموا مضمه بهذا الساتان. هذا الساتان هو السينتا كيقولوا السينتا. هذا انا خديت هذه في لاكولور نوار حيت غادي نحتاجها في النور مع واحد القطير ان شاء الله. هادو موديلات جداد البنات وتقدروا ديروهم حتى للبنيات الصغار حتى هما كيجيو زوينين، وتقدروا ديروهم في المضمات بالنسبه للناس الكبار العيالات الكبار. ان شاء الله غادي نوريكم واحد الطريقه سهله بلا تنبات بلا خيط بلا يبران، ونتمنى تنال الاعجاب ديالكم. المهم احنا غادي نبدا نحط لكم الرشيمه ان شاء الله. كما كتشوفوا غادي نستعمل هاد الاحجار هادو، كاين هذا الشكل هذا، كاين هذا الشكل هذا حتى هو، كاين هذا الشكل. المهم جميع الانواع ديال الحجر اللي عندكم يمكن لكم تستعملوهم. المهم نبداو على بركه الله، بقاو معايا ان شاء الله وغادي تشوفوا الطريقه ديال الخدمه. شنو اخر نحتاجو لهذا لاكور ب7 كاينه الصغيره وكاينه الكبيره. الصغيره كدير ما بين 15 17 على حسب المدينه اللي نتوما فيها. المنظمه ديالكم ان شاء الله فاش بغيتو تخدموها بحال دابا انا هذه عندي فيها 1 متر، غادي تحاولوا تجيبوها في النص باش تكون الزواق اللي غادي تخدموها تجيكم في النص ديال المنظمه باش ما تجيكمش في الجنب. هذا هو الوسط، غادي نبدا في الوسط ان شاء الله. وغادي نبدا نلصق بلا كول، دير نلصق اول حاجه هاد الوريده هادي. حاولوا تجيبوها في الوسط البنات، ما تجيش لفوق وما تجيش لتحت. انا هاد السنته هادي عندي فيها تقريبا شي 4 ديال السنتيم. المهم انا غادي نبدا الرشيمه ديالي. مثلا استعملت هاد الحجيرات المهم ما تمشيو فينا البنات، خليكم معايا حتى الاخير ان شاء الله باش تشوفوا الشكل النهائي ديالها. دابا ساليت هاد الدوره هادي كما كتشوفوا. دابا غادي نلصق هاد الحجيرات هادو اللي في الفيغ. حاولوا البنات تحطوها في البلاصه نيشان باش ما باش هاد السنته هادي ما تجلخلكمش بلاكول.
من بعد ما ساليت هادو البنات انا غادي ندير شي شكل هكا باش يجي شويه طويل. خليكم معايا وغادي تشوفوا النتيجه ان شاء الله. نتوما البنات تقدروا ديروا اشكال ديالكم خاصه بكم، ماشي ضروري تكون نفس الشكل، حيت تقدر على حسب اللون ديال الخدمه اللي بغيتو تخدموا، يعني التكشيطه ولا القفطان اللي بغيتو تلبسوا، على حسب الشكل شنو بغيتو نتوما كيفاش يكون، وعلى حسب الالوان. حيت شي مرات تنبغيو ناخذوا شي حجيرات ما كنلقاوهمش في اللون اللي بغينا، الوغ يمكن لكم تبدلوهم بحجيرات اخرين. ودائما البنات حاولوا تاخذوا حجيرات يكونوا زوينين، واخا كيكونوا شويه زايدين في الثمن، ولا كيفاش كيتلبسوا كيجيو عاطي المنظر زوين احسن. وعرفتي كنتو كتخدموهم بالنسبه للناس على حسب الثمن ديالهم، على حسب كل كليانه. كاينه اللي كتبغي شي حاجه ممتازه واخا يكون الثمن ديالها طالع، وكاين اللي كيقولك ديري شي حاجه اللي بثمن مناسب. كل واحد وعلى قد جيبو البنات. هاد الانظمات البنات تقدروا تصايبوهم وتبيعوهم المحلات اللي كيبيعوا هاد اللوازم ديال الخياطه، هاد العقيق والزمرد وكاع هادشي ديال الخياطه، تقدروا تبيعوهم لهم بالحق. الا بغيتو يخرجوكم البنات غادي تشريو بالباكيات، ما تاخذوش بالحبه. هاد الحجر خذوه من الاحسن بالباكيه، لاخاطش حتى تاخدي الباكيه كطيح عليك رخيصه بزاف، ماشي حتى نص ديال الثمن، قل. الا كنتي كتشري الحجيره ب10 ديال الدراهم، فاش غادي تاخدي الباكيه غطيح عليك اقل، تحسبي غتلقاي الله طيح عليك بشي 30 سنتيم هكا، طيح رخيصه بزاف البنات. حتى البنات اللي كيخدموا التنبات بالزايف يحاولوا ياخذوا باكيات الا عندهم واحد شويه ديال الفلوس. الالوان اللي كيحتاجوهم دائما ينبتوا بهم يحاولوا ياخذوا باكيه ويستعملوه فوق ما بغاوها هذاك اللون، غادي يلقاوها عندهم، غادي تقم عليهم رخيص. وهما هذا غادي يحسبوه الخياط اللي كيخدموا له ولا الكليانه اللي كيخدموا لها، غادي يحسبوا لها بنفس الثمن اللي كيشريوه من الحانوت، وغادي يصدقوا رابحين في السلعه، يصدقوا رابحين في الخدمه ديالهم، الثمن ديال يديهم وتا السلعه كيزيدوا يربحوا فيها. نتمنى هاد النصائح يفيدوكم البنات. انا قربت نسالي الرشيمه ديالي بالحق. هذه راه غير نص، هذا دابا انا اللي خدمت قدامكم راه غير نص ديال الرشمه، مازال نفس هذا الرشيمه هذه غادي نعاودها في هذه لابارتي هذه، باش هنا غادي خليكم معايا باش تشوفوا الشكل النهائي ديالها ان شاء الله. ومن بعد غادي نخلي لكم نحط لكم الصور ديال منظمات شكيلات اخرين ورشيمات اخرين والوان اخرى، ان شاء الله تنال الاعجاب ديالكم. وتاخذوا نيت افكار ديال الرشيمات. بالنسبه للمبتدئين ما كيعرفوش كيفاش يحطوا الحجر راسهم، يقدروا ياخذوا من عندهم افكار، ياخذوا منهم افكار للصور اللي غادي نحط لكم ان شاء الله من بعد ما نسالي هذا الخدمه. نتمنى تنال الاعجاب ديالكم البنات. نتوما تقدروا تزيدوا اضافات الا بغيتوا. المهم خليكم معايا باش تشوفوا الشكل النهائي ديالها. الا لاحظتوا البنات انا هنا بديت كنخدم الجهه الثانيه، خاصني نديرها مطابقه مع الجهه الاولى اللي درت. نفس الرشمه دابا هذه هي النص ديالها، نفس الحجر اللي درت انا خاصني نديرو هنايا البنات باش تجينا الرشمه هي هذيك مطابقه للجهه الاخرى.
الفيديو الجاي ان شاء الله غادي نوريكم البنات، شكل اخر ديال المضمه اللي كيتخدم على الصمه. غادي نوريكم الصمه ونقول لكم الاثمنه ديالهم ونوريكم شكل اخر ان شاء الله. وكيف ما قلت لكم قبيله البنات، باش تبغيو تاخذوا الحجر بحال دابا انا هاد الحجره هادي تاخديها بالحبه، غادي يحسبها لك مول المحل، يحسبها لك الدرهم 70 سنتيم، هي 14 ريال. 70 سنتيم هي القليله. الوغ بحال دابا انا خديت باكيه فيها 200 حبه، فاش حسبت تقريبا على حسب الثمن اللي شريت بها لقيتها طايحه ليا ب 6 ريال 30 سنتيم البنات. داكشي باش كنصحكم دائما تاخذوا الباكيه من الافضل. الا كنتو كديروا التنبات بزاف خذوا دائما الباكيه. الالوان اللي كتعرفوا بانكم كتستعملوهم بزاف دائما خذوهم بالباكيه من الاحسن البنات. هذه هي النصيحه ديالي لكم اليوم. انا شويه راه واقيلا جاتني شويه عوجه البنات مع على حسب لا كاميرا، كنحاول نخدم قدام الكاميرا. شويه جاتني، حسيت بها بحال من هنا طلعتها شي شويه، ولكن نتوما حاولوا دائما تقدوها، ولا ما عرفتوش طراسيو والخط في الوسط باش تبعوا عليه. ديروا واحد الخط هكا في الوسط بحال دابا هذه عندي فيها انا 4 ديال السنتيم. حاولوا تحسبوا جوج، ديروا نقطه عاوتاني جوج، ديروا نقطه ولاقيو دوك النقاط باش يجيكم في الوسط نيشان البنات. نتمنى الاعجاب ديالكم، وما تنساوش تشتركوا في القناه باش يوصلكم دائما الجديد. واي سؤال البنات مرحبا في التعليق ديالكم، حطوا في التعليق، حطوا الاسئله ديالكم. مرحبا نقدر نجاوبكم على اي اسئله سولتو قدر المستطاع ديالي ان شاء الله. اي حاجه بغيتو تسولوا عليها سولوا، الا كان عندي الجواب ان شاء الله نجاوبكم البنات. هذا البنات بحال دابا في الوقيته اللي ما كتكونش الخدمه البنات، النباتات كتكون الخدمه ناقصه شي شويه. حاولوا تشريو دي ساتان بحال هادو ولا المرمى. دابا نوريها لكم ان شاء الله في الفيديو الجاي. بحال دابا هاد السيته هادي ما غالياش بزاف، متر خديتو ب4 دراهم، وتقدروا تلقاوها في مدينه اخرى ناقصه، مدن اخرى تقدروا تلقاوها ناقصه. المهم انا خديتها 4 دراهم البنات، وفيها جميع الالوان، جميع الالوان. وهذه اللي 4 دراهم راها دو بون كاليتي. كاينه وحده ب2 دراهم نفسها في العرض، ولكن في لاكاليتي ديالها ما زويناش، وحتى خدمتو عليها ما غاديش تعطيكم منظر زوين. من الاحسن خذوا هذه 4 دراهم، راه زوينه ورخيصه. تقدروا تلقاوها بحال في كازا، تلقاوها ناقصه في طنجه كازا معروف بان الاسمنه ناقصين. المهم انا ساليت دابا البنات غنوريكم الشكل النهائي ديالها. ها هي كي جات البنات. انا غادي نخليها تنشف واحد شويه. الا بغيتو تعاودوا تثبتوها بالابره والخيط عاودوا تثبتوها، ولا ما بغيتوش بلاش، لحقاش هاد الكولا هادي راه كتلصق مزيان البنات. سيرتو الا درتو كولا بزاف في الحجيره راه كتشد راسها مزيان. الفيديو الجاي ان شاء الله غادي نوريكم كيفاش ديروا تلصقوها على المضمه اللي غادي تركب فيها. وكيف ولا بغيتو بلا ما ديروا هذيك ديال المضمه بحال اللي كنصايبوا عند المنظم فاش كنديوها له، ولا اللي ما غاديش تعرف تسديها عند المنظم تسديها له هكا وتقول له بغيت هذه تلصقها ليا في المضمه صايبها ليا، غادي صايبها لكم شي 40 درهم حتى 60 درهم. المهم ما غاديش تفوت 60 درهم كما قلت لكم على حسب المدينه. المهم ولا ما بغيتوش البنات تقدروا تلبسوها نيت هكايا. بالنسبه للبنات الصغار وكتحزميها لها من اللور على شكل بابيون من اللور، كتجي زوينه وانيقه. انا غادي نخلي لكم بعض الصور تشوفوا كيفاش كتجي. سينو كاينه طريقه واحده اخرى البنات حتى هي،
تكرتها كنقبطو هنا في الجنب ديال السينته على حسب العبار ديال اللي غادي يلبسها. كنقبطوها كنطويوها هكايا على جوج، كنثبتو كنخيطوها بالابره والخيط، وكنركبوا هذوك التكتكات اللي عرفتوهم البنات. دوك التكتكات كتركب وحده هنا وحده هنا، كتكون وحده كتدخل في وحده وصافي، وكتبقى تدخليها هكا وتخرجيها وصافي. وهي منظمه واجده بالنسبه للبنيات الصغار حتى الكبار. دابا حتى الكبار ولاو كيلبسوهم. انا غادي نخلي لكم بعض الصور ديالهم تشوفوهم وتشوفوا حتى الشكل ديالهم في اللبسه كيفاش كيجي ان شاء الله. بالنسبه لدوك التكتكات اللي كنت قلت لكم، انا مشيت جبت وحيده باش نوريها لكم. هادو راهم معروفين ورخاصين بزاف. كتكون كتدخل وحده في وحده، كتكون هكايا. شفتوا البنات بحال دابا تلصقوا جوج من هاد الجهه وجوج من الجهه الاخرى على هاد الشكل. هنايا غادي يكون هذا هو الظهر، غادي تخيطوها وتشوفوا هنايا تثبتوها بالابره والخيط. هادي هنا وحده هنايا وحده هنايا، ها هما جوج البنات. والراس ديالهم اللي كيدخل فيهم ها هو كيفاش داير، ديروه في الجهه الاخرى. هادو يكونوا بجوجهم هنا وجوج الاخرين ديالهم اللي كيدخلوا فيهم يدخلوا في الجهه، تثبتوهم بالابره والخيط في الجهه الاخرى. ومن بعد كتبقاي تلصقيها وتحيديها الا بغيتي منظمه حتى كتلبسيها. وسهله البنات، ماشي شي حاجه اللي صعيبه. وكما قلت لكم البنات، نصيحه للبنات اللي كينبتوا ما عندهمش خدمه في هذه الوقيته ديال الشتاء، كتكون الخدمه شويه ناقصه. البنات حاولوا تصايبوا كي بحال هاد المنظمات وتعاودوا فيهم البيع، بيعوهم لمال المحلات ديال العقيق او الناس اللي كتعرفوهم، الحوانت اللي كيديروا الكرا، محلات اللي كيديروا الكرا ديال التكاشرت. تقدروا تصايبوا الوان واشكال وتوريوهم لهم، يقدروا يعجبوهم ياخذوهم من عندكم. وكما كنصحكم دائما خذوا الحجيرات الباكيه الباكي باش يطيح عليكم رخيص وطيح عليكم المنظمه ديالكم رخيصه. وكي بحال كنتو نيت بغيتو ديروا هذا المشروع، خذوا هاد السنته هذه وخذوا حتى هي بالرولو، خذوا ديرولو. الناس اللي ساكنين في كازا في طنجه ولا قلبوا على المحلات اللي كيبيعوا بالجمله، خذوا من عندهم بالجمله هاد السنتات هاد العراض اللي فيهم 4 ديال السنتيم وكاليتي مزيانه. راه كاينه واحده اخرى رقيقه عليها بزاف، هذه هي الا شفتوا نتبتوا راه كتبري وفيها دو فاس، كتبري من هاد الجهه ومن هاد الجهه وغليظه. كاينه واحده رقيقه الا درتوا عليها الكولا كتكمش البنات. حاولوا تاخذوا هذه اللي مزيانه وخذوا رولو، غادي يطيح عليكم الحجر رخيص ويطيح عليكم السنته رخيصه. وديك الساعه ضربي حسابك نسيه مش حطها عليك الميتر، مش حطها حتى ديك الحجيره، وزيدي الثمن ديال يدك. هي ما كتاخذش وقت بزاف، وان شاء الله يكون خير ويكون المشروع ناجح ان شاء الله. المهم كما قلت لكم البنات بان راه فيهم الالوان. هاتي في البلو، اي لون بغيتوه راه غادي تلقاوهم فيهم، الابيض الغوز الغوج، اي لون بغيتوه راه غادي تلقاوها ان شاء الله فيهم. ومهم ما غاديش نطول عليكم، نخليكم ان شاء الله في الفيديو اللي من مور هذا غادي تشوفوا شكل اخر وموديل اخر ان شاء الله. المهم البنات انا هنايا حاولت نوريكم شكيلات ديال المضام. كاين اللي فيهم بزاف ديال الاحجار وكاين اللي خفافين وكاين اللي شويه، كل واحد على حسب الذوق ديالو. انا حاولت نوريكم شكيلات مختلفه، تقدروا تاخذوا منها بعض الافكار اللي تعجبكم واللي تناسبكم. وكما شفتوا كيجيو انيقين وعصريين وكيجيو زوينين في اللبسه. انا هنا غادي نوريكم كيفاش كيجيو في اللبسه ديال مع القفطان. لاحظتوا كيجيو عصريين وانيقين بزاف وزوينين. نتمنى ينالوا الاعجاب ديالكم، ونتمنى هذا الفيديو تكونوا استفدتوا منه وعجبكم. وما تنساوش ديروا جيم للشين وديروا ابوني باش يوصلكم دائما الجديد. ونتمنى لكم نهار موفق. الى فيديو اخر ان شاء الله، وشكرا.